الاخوان السلام عليكم وبارك. كنقدموا الوجبة، كندير وجبة وحده في النهار الاخوان للذكور، يعني الحمام اللي ما كيوكلش كنعطيه وجبة وحده في النهار. وكننصح اي واحد انه يتبع هذا ال système هذا، ماكله في الوقت. تبارك الله ما شاء الله، ذكروا الله الاخوان، بسم الله ما شاء الله، اللهم لا حسد، اللهم بارك وزد في ذلك. العين علينا حق كاملين. تبارك الله ما شاء الله. الذكوره انتم الاخوان، الماكلة راه mélange فيه جميع الزرارع، وهذا ال mélange هذا راه شاط ليا شي حاجة من البارح فيها ال poudre rouge، وشتها ما غاديش تكفى، وزدت عليها واحد la quantité ما فيهاش ال poudre rouge. هانتوما يعني كاينين حبات غتشوفوا فيهم ال poudre rouge وحبات نقيين ما فيهم والو، poudre rouge والزيت البلدية. اللهم بارك. وها الماء، الشرابه يوميا خصها تغسل، شوية ديال النظافة، ما تكونش الغبرة، ما يكونش كذا، والكمال على الله عز وجل. شي دعيوه ديال الخير اخوتي المواليع، دعيو معنا بالتيسير. راه جبت حميمات جداد اللهم بارك، راه تبارك الله ما شاء الله. راه كاين سيفيانوس، كاين كاناريوس، كاين خينيسي، كاين رافينو، كاينين تبارك الله انواع واشكال ديال الحمام، مختلف الالوان والاحجام وكلشي اللهم بارك. هذا راه واحد التكير ديال الخينيسي جديد عاد جبتو تبارك الله. المهم انتم هادشي اللي كاين.